نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعده. My everyone guest, respected teacher and dear audience, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear audience, to the topic of speech on the most important topic of Siratun Nabi sallallahu